انا اعترف غلطان وبحقك اخطيت. انا اعترف غلطان. اي. وبحقك اخطيت وحنا ترس الحيطان لو قلت له رديت. الله. الله. عم تسأل عليهم دائما؟ لا تنشد على الدار وجهه وقطع بيك. اي. لا تنشد على الدار وجهه. وجهه وقطع بيك، ما حد يرد الموت من يجبر عليك. الله. انت تسولف بوجعك لو تكابر؟ لا اسولف، ما اقدر اضم. انا من نوع هالشخصية وهالكبر وهالعمر وهالهاي، ولكن اقل الم ابكي، ما اقدر اتحمل. الله. والله ما اقدر اتحمل، ما اقدر اضم الالم. يعني ما تكابر؟ ابد. فقلت له عود اضحك وكواك حسبالي ناسيك. عود اضحك وكواك حسبالي ناسيك، والله نحن السنسول من سولفوا بيك. الله اكبر. عود اضحك.